اما انك تقبلي رجله الشريفه في المنام الثالث اللي قلت عليه، هذا معناه انك سترزقي بانك هتصلي وتسجدي عند الروضة الشريفة إن صدقت رؤياكي، لأن دي المكان الوحيد اللي احنا متأكدين إن كانت رجل النبي محمد صلى الله عليه وسلم بتخطي فيه. كان يطلع من الحجرة الشريفة يمشي كام خطوة يطلع على المنبر ويقول في الحديث: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. سبحان الله. فترزق الصلاة في الروضة إن شاء الله إن صدقت رؤيا، طبعا أكيد في حجة أو في عمرة، فساعتها دايلنا الله يبارك لك صلى الله عليه وسلم. رؤية جميلة خليتي الواحد طاقاته الإيجابية عليت. أشكرك. شكرا.